مساء الخير عليكم. اليوم جبت لكم اون موس او شوكولا. نبداو افيك اون كريم انجليز او شوكولا. نسحقوا فيها 4 حبات بيض، 20 غرام تاع زبده اللي كي هكذا بتي كاري. هنا نسحقوا 30 غرام تاع سكر غلاس ليكيفالون تاع 3 مغارف كبار تاع ماكله، ومغرف كبير مغرف صغيره تاع لافاني، وحليب بارد ليكيفالون تاع نص كاس. واللي حبيت توزن سي 125 غرام تاع الحليب. وتانيت هنايا عندنا اون طابلو دو شوكولا نوار، نزيدو لها 3 كاري. لو توتال كامل يجينا 125 غرام تاع لو شوكولا نوار. نبداو on va séparer les jaunes des blancs. حنسيباري هنا، نحط لي جون تاعي dans une casserole. دوك نعاود نولي. alors راني سيباريت لي جون دوف دي بلون. نزيد لهم كاس حليب، نص كاس حليب. نزيد لهم 3 كويار سوب تاع سكر غلاس bien rempli. هايلك لا دوزيام، هايلك لا تروازيام. on mélange. Une fois bien mélangé لازم هكا لي جون كامل ما يولوش يبانو. نزيدو عليهم لا طابله تاع الشوكولا مع لي 3 كاري ونحطو sur le feu. نحركو لو ميلونج على نار قليله. bien sûr faut pas le laisser، ما لازمش نخلو لو شوكولا يحكم لتحت. une fois يذوب برك لو شوكولا نزيدو له لو مورسو تاع الزبده. فوالا هكا يذاب شويه وداب لو شوكولا. دوك نزيدو لو مورسو تاع الزبده. هاي لك لا كريم انجلاز وجدت. كاين اون بتيت استوس تجوزو هكا صباعكم بوكو بلوس. شوفوا اذا ما عاودتش هبطت لصقت سي بون الي كويت. دوكا نزيدو لا فاني لا كويار كافي اون ميلونج ونخلوها تبرد دون ان بان ماري في حمام مائي. نكملوا دوكا حنطلعوا لا كريم فريش تاعنا اون شونتيي. حنسحقوا قرعه تاع كريم فريش اللي هي 45 سنتيلتر تتباع برا. وهنايا عندي لا شونتيي اون بود. حنعاونها باش تطلع بيان. عندي 100 غرام دو شونتيي بود، 100 غرام تاع شونتيي، وعندي 3 مغارف كبار تاع سكر غلاس. جوست اون بيتيت ريمارك قبل ما تبداو الخدمه، لا كريم فريش تاعكم حطوها في لو كونجيلاتور 5 دقائق ومن بعد خرجوها باش تطلعكم بيان. فوالا نطلعوها نحكموا الباتر. جوست برك نبداو نخدمو نحبسو 2 مينوت ونزيدو لها لا شونتي. فوالا درت لي بول. نحط لها لا شونتي هي 100 غرام. ça va lui donner le du corps. ونسحقو ونزيدو لها 3 مغارف تاع سكر غلاس باش نحليوها. هنا بالعقل برك. هكذا نطلعها ونعاود نتاعكم. فوالا نبدا تطلع. تشدلكم شويه وقت نصبروا برك. فوالا طلعت
شوف كيفاش دير لي باك، لو باك دوازو. طلعوا كيما لي بلون دوف هاك تحكم روحها. فوالا دوكا نقسمها، نخلي شويه لو ديكور ولا لي 3 كارت تاعها نميلونجيه مع لا كريم انغليز او شوكولا. فوالا هاي طلعت لي لا شونتيي تاعي. راني خليت بور لو ديكور مع كلكو سيريز كونفيت و مورسو د شوكولا فاكولتاتيف باش نرابيه برك من الفوق. راني وجدت لي كوب. دوكا حنميلونجي لا كريم انغليز او شوكولا مع لا شونتيي تو دوسمون من التحت للفوق. جو برون تو دوسمون. فوالا ندير هذا الموفمون الفوق للتحت باش ما نهبطش لا شونتي تاعي. تو دوسمون حتى تدخل كامل، تولي لو ميلونج تاعي يولي هوموجين يعني متجانس. تحبيتو ديروا اون موس شوكولا بالشوكولا ولي تانيت لا ميم شوز. شنو باك تبدلوا لو شوكولا تاعكم شوكولا نوار، ديروه الشوكولا بالحليب تخرج تولي موس شوكولا اولي تخرج بنينه اوسي. فوالا شفتوا كيفاش تولي هوموجين. دخل كامل الشوكولا في لا كريم فريش اللي طلعت اون شونتيي. فوالا دوكا نعمروها دون اون بوش ا دوي ونجو نديكوريوها هنايا. نسحقوا اون بوش ا دوي افيك اون دوي هكا يتبان لكم ونعمروها ونجو الديكور. انا بديت نديكوري فيهم. الوغ نكمل. فوالا نكملهم كامل ونجوز نوريكم من بعد. فوالا راني بوشيتهم. حندير 6 كوب. دوكا راني عمرت لا بوش تاعي بلا شونتيي بلا كريم فريش اللي طلعت اون شونتيي بلونش باش نحطها كوم اون روزاس من الفوق ونزيد لها اون سيريز ونرابيلها شويه شوكولا. فوالا هكا. دوكا نجوز نرابيلها شويه شوكولا من الفوق. هاي ديك لا موس enfin fini le décor ديالها toute jolie à présenter comme un dessert frais. لازم تريح في الفريجيدير au moins 2 heures minimum 2 heures. تقدروا حتى 4 heures ولا غدوه من داك توجدوها لا في وتاكلوها غدوه من داك. ما تنساوش الاشتراك في القناه وحطوا نجم ولا كومونتيو.